هل أبدو لك على حافة الخراب؟ قد أوزع بقايا العمر على حجر رجل نرجسي وإن وضع روحه بين يدي. هل أبدو لك متكئا لكل عابر ظل طريقه ثم ارتمى بين ذراعي كلاجئ يبحث عن وطن؟ هل أبدو لك متاحة مباحة لأي زائر ظن نفسه سيد الدار؟ لا يا عزيزي، أنا الأميرة الممجدة، المرشوش على كفي عطر الكرامة سر الزمن. تنبئني الهزائم أني لن أموت في ساحاتك سيدي. أنا التاريخ مجد وكبرياء، وإن هاجرت الطيور كموطني فإن المجد مرسوم على جبيني، كنت أم لم تكن. أنا يا عزيزي، أنا الوطن.